كنت ارتكبت واحد العمل اجرامي ودخلتني للحبس. واحد النهار توفات ليه على حجري. نقول لك واحد الحاجه قسما بالله، لا دخلتني للحبس الصومال جاني احسن من الحياه اللي عايش في الحريه. السلام عليكم الاخوان. اليوم تنتواجدوا في تطوان مع خونا محمد. عرفتوا واحد القصه راه ما يمكنش نعاودها ليا والله العظيم الا مؤثره ديال بصح غتسمعوا، ونتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو هذا ودعوا معاه في التعاليق، واللي يقدر يعاونوا راه النمره ديالو محطوطه في الفيديو كامل. السلام عليكم خويا محمد. وعليكم السلام ورحمه الله. الحمد لله. انا اسمي محمد الشلاف، مقيم مدينه تطوان. انا كنت مزوج بواحد المراه ديالي الاوليه، السيده كانت الله يعمرها سلعه نعمه الزوجه، فيها شي اخلاق اللي هما نقارضوا في هذا الوقت هذا. رزقني الله مع واحد البنت سميناها جنات. بقينا مع بعضياتنا ماشيين مزيانين، عايشين واحد الحياه. نقول لك الناس كانوا حاسدين على الحياه اللي كنا عايشين انا وياها. جاتني الخدمه انا في الرباط، بقيت خدام في الرباط. واحد النهار عيطت لي قالت لي محمد انا مريضه. شديتو هوت ديتها للطبيب، شفتها بقيت كنمشي معاها ونجي للطبيب شويه، ما بقاتش كتخلف، ما بقاتش كتحرك يدها، ما بقاتش كتهضر. بقينا متبعين العلاج كتسمى، وجاب الله العمر. واحد النهار توفات ليه على حجري. صافي عملنا الاجراءات ديال الجنازات فناها، رجعتنا للرباط خدام في الرباط. واحد البنت جات تخدم معنا جديده، تعرفت عليها، بقيت كنهضر معاها نتحاور معاها وهذاك. مول المحل ساق الخبر بانني كنهضر معاها، جرى عليها اللي هادي ما تصلح لكش وهاديك وهادي وهادي وهادي. قال لي دي فلانه. انا يا هوت ديت ديك فلانه اللي قال لي هوت عندها. هضرت مع باها، رجعت خدمتي. بعد ردوا عليا في التليفون قالوا لي صافي البنت بغات وهاديك. هوت خطبنا رجعت في حالي. خدمت اللي خدمت، جمعت فلوس ديال الصداق، هوت ثمننا الصداق. ما خرجت معاه، ما جلست معاه، ما تساليت معاه، ما حتى حاجه. نهار الخطوبه سلمت عليها صافي، ما كاينش شي هضره فوق السلام. بعد رجعنا عملنا الكاغيط الصداق، بعد مشيت رجعنا عملت العرس. بقينا مع بعضياتنا. هبطت انا الرباط، كنا ساكن مع الاخت ديالي في اقامه الصباح. سكننا في إقامة الصباح. كان فيما كانت خندر كنلقى شادة البنية في يدها وكنعطيها الحنان. قلت لها الحمد لله هادية كتسمى مهر ليالي بنتي. اقترحت عليها شوفوا الله يرزقنا الله الأولاد. قالت لي لا أنا جنتي هي بنتي. زادت عطات لي واحد الآمال. قلت لها لا والو، نحاول نشوفوا نطلبوا الله يرزقنا شي ولد. رزقنا الله واحد العزري سميناه عبد النور. بقينا غاديين، كتسمى الامور غاده شويه. عندنا شي ايامات بقيت كنشوفها كتزبل في الولد، كتزبل فيه في البنت، كتزبل فيها. سبت فيهم مع بعضياتهم. قالت لهم الله ينعل والديكم، عملوا عقلكم، انا نضرب يماكم. قلت لها بنت الناس راه عندك واحد الحاله خصها معامله خاصه، راه نتوما كتعرفوا اليتامى، وصلنا عليهم الله عز وجل والرسول صلى الله عليه وسلم معامله ديال اليتامى شويه. صافي بقات كتضربها وتسبى البنت شويه. البنت واحد النهار دخلنا في الخصامات بيناتنا. دابزتي معاها؟ دابزنا الضرب. مره واحده ضربتها قسم بالله، مره واحده ضربتها، لعبت لي على الاعصاب ديالي مزيان وضربتها بالطرشه وخرجت من الدار. ديك الساعه مشيت دلعت. نسولك اخي محمد، دابا هاد السيده باقي معاها ولا؟ فارقنا. هي طلقتني. واللي جاني غارب في الامر اللي ما تفهم ليش انا المشكله، هي طلقتني والمحكمه كتبت لها النفقه. انا هذوك راه هما ولادي، راه ولادي الا كان عندي نعطيهم بالحق. ملي كتبت المحكمه النفقه ما نخلصهاش، واخا يكونوا عندي راه ما نخلصهاش. ماشي كونطرا قانون، حاشا ولله، القانون على راسنا، واللي قالته الحكومه على راسنا، وحنا قالت الحكومه حنا قابلين عليه. لكن انتينا كتشوفني كيفاش كنجي للمحكمه. مراتي هي طلقتني وكتبوا عليا النفقه. علاش؟ لانني كنت ارتكبت واحد العمل اجرامي ودخلتني للحبس. ديك الساعه هي دبرت واحد الخدمه مع شي ناس مهمين في البلاد، وما نعرف انا تخلي الشك. دابا انت ضربتي الحبس، وشحال ضربتي في الحبس؟ الحبس كانوا حكموا عليا عام. علاش حاكموا لك بعام؟ على السرقه. ضربت عام على السرقه. هي السرقه اللي درتي؟ السرقه ديال كيسميوها ابو فرقش، يعني جوج الحواله. تفرتي حواله؟ شنو السبب اللي خلاك تشفر الحواله؟ خرجوا لي سكانير دليري كامل 3500 درهم وما عنديش باش ندوزو. اللي كتمشي تسعه. كل واحد كاين الناس اللي كاين ناس تعاملوا معايا معامله طيبه مزيانه، كيعطيوك. كاين اللي كيقول لك غير كلام طيب، كيفوج عليك. تيقول لك تعيا اليد اللي تعطيه وما تعياش اليد اللي تشد. هذه متفق معك. انا محتاج الفلوس، ماشي ما محتاجش، ولكن محتاج العاطفه اكثر من ديك الفلوس بزاف. قول لي خويا محمد، دابا نتايا شدوك على اساس شفرتي الحواله. عاود لنا قصه كيفاش شفرتي الحواله، يعني السبب اللي خلاك تشفر الحواله هو بانك باش دير لي ريم.
كيف عود لينا كيفاش؟ هوتني الرباط باش على الله نلقى شي خدمه، ما لقيتهاش وراجع بحالي. في السيوانه نزلت في السيوانه، بانت لي قطعه ديال الحواله، دخلت في السخط، بانت لي قطعه ديال الحواله، دخلت في السخط غير جوج د الحواله. انا باش تعرفني انا ماشي شفار، في السخط جوج د الحواله وبقيت جاي كنجرهم من مورايا، ماشي كنجرهم وانا غادي في الطريق. خرجت لعند الجندار، واحد الجدار قال لي شحال ديك الحواله؟ قلت له 1500 درهم الواحد. قال لي بزاف، قال لي منين جبتيهم؟ قلت له سرقتهم. قلتي لي دابا انت الشفار وجيتي من الاخر ما كذبتيش. شفار ما تعرفش يكذب. يعني هذا شفار هو مسكين، حاج ماشي شفار، ما مولوش شفار. بحال مقدم، شفار مقدم. داوني اللابريكات قسما بالله ولا فخام عليكم، قبل ما يدخلوني الزنزانه قال لي اجي تتعشى. انا كناكل ولقيت باهيه بالكامبا والكراميل. بايلا بايلا. كامبا والكراميل. قلت له الشاف انا واش غادي للحبس ولا في شهر العسل؟ داروا معاك مزيان تحية الجولدان. شو نقول لك واحد الحاجه، كنتي بكازا كرة ما كليتي لا بايلا لا كامبا. نقول لك واحد الحاجه قسما بالله، لا دخلت للحبس الصومال جاني احسن من الحياه اللي عايش في الحريه. ما تلاقيش مع دوك جونطام ولاد الناس. لا انت الحياه في الحبس احسن من الحريه. الفطور كيجيبوا لك الفطور، القهوه والزبده والكفوت المسائل. يعني ناقص عليك مصروف كما تنقولوا. واحد ديسكين داوي قلبته انا بالعربيه وقلته على غنيته بالطريقه ديالي انا. قلت لهم وفي الصومال عايش انا النغم، نخرج الباطيو مع اخطار اجرام، اشداني للحريه واش نفهم، كنت عايش شبع البيتيه وفايق نحلام، بالنسبه لي الحريه غا حلم. يعني اخر اللي كيستحلى الحبس على الحريه، اذا الحياه ديالو في الحريه كيفاش عامله؟ دابا خويا محمد اسمح لي قاطعتك. دابا انت هادشي كامل درتي على ود حيتاش انت مرضتي باش دير لي ريم، ولكن ما قلتيش لينا شنو هو السبب اللي خلاك تمرض. انا هذا المرض هذا اللي ريم خرجوا لي قبل ما نطيح الطيحه هذه، وملي طيحت الطيحه هذه عاود قالوا لي خصك دير واحد اخر. واحد الولد في الحومه مسكين الله، شحال نقول لك الجار ديالي، كاين واحد جوج ديال الجيران في الحومه وقفوا معايا شي وقفه الرجال تساعدوا معايا باللي خصني كيعطيوها لي. ما ننساش الخير ديالو. انا ملي كنت كنشرب هاد الشانطروم وكل شيء زين كانوا خرجوا لي. دخلنا في المشاكل وانا الطبيبه كانت منعت عليا نتعصب، كانت كتقول لي رد البال عندك تعصب. ماشي تعصبنا، دخلنا في واحد الواد اللي هو الضغط. المحكمه هوت باش نجيب غير الورقه ديال الطلاق، انا جيت قدام باب المحكمه وبانوا لي الناس جالسين. جا الشيطان ديالي خصني غنفرغ، انا ما لقيتش على بال نفرغ. قلت له ما عباد الله اللي بغى يزوج ولادو يخلي ولادو هما يخسروا النساء ديالو. انا جبت بنت متجبل بالمنديل والشاشيه وفي الاخر عطبتني ومشات ما عقلتش عليا. علاش؟ جا واحد في الباب قال انا ماشي ندخل المحكمه، قال لي وقف هنا، قال لي وقف ترتاح شويه. تبان لي ستافيكا وقفت طلعوني في ستافيكا داوني الكوميساريه بقاو كيهضروا معايا. قال لي في الكوميساريه، قال لي شو ما تعاودش ترجع للمحكمه، تقول شي 20 يوم ولا شهر عاد رجع للمحكمه. قلت له انا خصني نجيب الطلقه، انا خصني ندير لاكار. قال لي ولكن ماشي دابا. قلت له لا انا عادي نرجع للمحكمه. قال لي عاد رجع للمحكمه. قلت له قال لي واخا انا نوري لامك. شويه جاو داوني للسبيطار ديال الامراض العقليه. يعني داوك سبيطار الحماق. سبيطار الحماق في الوقت اللي انا ماشي حماق. انا قسما بالله كنت خدام في الرباط. كيفاش كنتي خدام؟ انا الخدمه ديالي الريستورا. يعني كويزيني ولا سيرفور؟ لا كويزين. كندير اليخيو الريغامونطي بايلا الصبا د الحوت. في لا كويزين عندي شد الحمد لله. كما قلت دابا اللي فهمت على القصه هو انك دابا مشكل عندك بالولاد، ماتت المراه، طلقتي بالثانيه، تفقستي، مرضتي، دابا ولا فيك واحد المرض. يعني انت رجلك ما بقيتش تحك. اشرح للناس باش يعرفوا المرض ديالك شنو. دابا حيت شافوك بالعكاكاز اللي حسبوا انت معطوه في رجلك ولا شي حاجه. انا تصور دابا نتوما تصوروا راسكم، نتوما خيلوا راسكم بلاش انا، نتوما خيلوا راسكم البارح وانت بثلاثه د العيال والزوجه وصباح عليك الصباح تصبح حتى واحد فيهم. جوج د العزاره جدهم كيقول لي لا طلعتي تشوفوا ما قتلك. طلعت واحد النهار نشوفوا ممنوع عليا، وخاصه ملي دخلت دابا للسبيطار د الحماق نطلع نشوفهم يقتلوني. يقول لهم هو تهجم عليهم. حفظك اخويا الله ينور. يقول لهم حيت هو حماق. انت بعقلك.
انا بعقلي، انا جيب لي اي واحد نتحاور معاه، كنجلس معاه بالشخصيه ديالو. دابا قول لي يا خويا محمد، شنو الحاجه اللي تطلب من المغاربه دابا اللي تيتفرجوا فيك دابا؟ انا اللي كنطلب من المغاربه لا شي واحد كيفهم شي دكاتره يعني اللي يعطوني شي دواء تساعدني نوقف على رجلي، هادو غيديروا فيا واحد الخير. دابا انت ما توقفش على رجلك. انت الوقفه ديالي كنوقف بزز، لا طحت في الارض خصني جوج الناس باش يوقفوني. انا كندير ليكوش، نوريها لهم ها ليكوش. يعني اخوتي راه تيدير ليكوش، ما تيتحكمش حتى في، ما يقدرش زعما يصبر يمشي للطواليت ولا شحال. كنمشي كندير ليكوش، وواحد الحاله البلاصه في الدار فين كنبدل ليكوش تشوفوها قسما بالله غتقولوا واش حنا في 2023 وفي المغرب، والمغرب الحمد لله بلاد الخير. وواحد الحاجه، واحد الرساله باغي نوصلها الشلوح ناس اكادير، الله يعمرها دار قسما بالله. مشيت لاكادير كنت باقي كنمشي بعكاز واحد، مشيت لتغازوت ايمي والدار اغرود، كنت كنبات في شي غرسه. تفيق المراه شلحه في الصباح كتلقاني ناعس، كتجي عندي كتعمل اقما مزاقي فولكي تهنى الحال. كنقول لها انا انت شلحيت، انا ما كنفهمش السوسيه. كتعيط من بنتي زا اود براد تيواويد كيتهلاو فيا وتصور. انا كنلقى الحلال على برا وما كنلقاش في الدار ديالي. صح. انا خيرائي الجمعيه، وما عقلش عليا، تبهديله ولا داعي لي. وبنت عطاتني بالطرشه لي ومراتي ومشات دارت العرس، اللهم هذا منكر.